السلام عليكم ورحمه الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو. دونك ان شاء الله هنا بغينا نشوفوا كيفاش نقدروا نكريو منيو ناجوتيوه لابليكاسيون ديالنا. انا دابا عندي واحد لو فورمولير سميتو منيو، كنمشيو لهاد التول بوكس هادي كنقلبوا هنا على منيو، وكاين عندنا مجموعه ديال الانواع ديال لي منيو. مثلا اختاريت هذا فوالا. دونك هنا كتكتب مثلا هنا غنكتب غير دي زيكزامبل، مثلا بحال كي كيديروا لينا نيت هما فايل بحال هاد لو منيو اللي الفوق، نقدروا حتى حنا كنديروه. نقدر ندير ميم بحالو. دونك فايل تكتب هنا داكشي اللي بغيتي في لي زيليمون ديالو. دونك بحال دابا هذا كاينه نيو اوبن اكسترا. دونك انا كنجي لهاد الفايل كندير انا نقدر ندير نيو، ممكن نكتبوا داكشي اللي بغينا وكيخصنا نكوديو. دابا هنايا الا جربتو فوالا. دونك كوتي منيو راه هو كاين، ولكن باقي ما تعطيني والو لانني ما كوديتوش. دونك هنا كيخصنا ندوزو للمرحله تاع تكوديه. افترض انني دابا انا هنا في الديزاين بغيت مثلا هنايا يعطيني في هذه نحل فورم من هاد لي فورم اللي كاينين عندي، مثلا فورم ا. دونك نكليكي على دو فوا وغادي ندير لها الكود ديال الفورم ديال الشو. كما كتعرفوا فورم ا هي عباره على كلاس. دونك غنكريو منها واحد الكونستركتور باغ ديفو عادي، وغادي دير اف بوين شو. نجربو. دونك انا حطيتها في هنا فوالا. دونك كما كتشوفوا كيعطي ليا الفورمولا. غير دابا كاين عندنا واحد المشكل ديال انه كيتعطى ليا هكا فوقها وهذاك المنيو كيبقى باين كتجيش وسطها. دونك فوالا هنا الحل ديال كيفاش غنخدموا ان منيو مع لي زونفون ديالو، اولا اللي كيتسمى واحد لو منيو مبدئي. دونك دابا غنحاولوا ان المنيو ديالنا اولا داك الفورمولير اللي فيه المنيو يكون هو لو بير ديال لي زوطر، يعني تافيشاو في وسطو. اذا غنمشيو للود وغادي نديروا ليه لا بروبريتي ديالو از ام دي اي كونتنر ايغال ترو، يعني غادي نعطيوه انه يكون هو لو كونتونور هو لو بير ديال كاع داكشي اللي تافيشا من بعد. فوالا فاش غادي نجربو كما كتشوفوا الفورم كيولي ان بو غريزي، اللون تاعو كيتبدل، ولكن فاش تنفتح شي فورمولير تلقاه مازال ما حققش ليا الشرط اللي بغيت تافيشا فين ما بغيت. فعلاش؟ لان باقا ليا واحد ليطاب الثانيه اللي هي غنمشي لهذيك الاتم كليك، يعني فاش نبغي نافيشي قبل ما ندير له الشو كندير ليه الام دي اي بارنتس ايغال 10، يعني كنحدد ليه شكون هو لو بير ديالو اللي خصو يتافيشا في وسطو. 10 يعني هذاك الفورمولير الكبير اللي فيه لي فورمولير اللي تنافيشيو دابا، يعني اللي فيه المنيو. دونك فوالا لا جربنا. ها هو دابا غيولي تيتافيشا لينا غير في وسطو. تري بيان. غنعاود نحاول نجرب نافيشيه واخا هو ديجا مفتوح. دونك كما كتشوفوا كيولي يتفتح ليا مره اخرى، وهذا يقدر يكون شي حاجه اللي ما بغيناش فورم يبقى كيتفتح الوغ هو ديجا مفتوح. فالا بغينا نحيدوا هذه المشكله هذه كيفاش غنديروا؟ غنحاولوا نخدموا واحد لا بوكل فور ايتش. دونك شوفوا معنا كيفاش غادي نخدموها.
غنديرو for each form سميتو مثلا if سميتو مثلا f in application.openforms. open forms يعني هذوك لي فورمولير اللي مفتوحين دابا غندخلو نبوكليو عليهم. فكل واحد فيهم كنقلب في التكست ديالو. دونك كندير if f.text equal text يعني هو السميه ديالو واش هو هذاك اللي بغيت افيشي. انا دابا داخله في لو كود ديال لافيشاج ديال فورم ا. دونك غندير واش التكست كيساوي فورم ا. الا كان كيساوي فورم ا يعني راه مفتوح، حيت حنا داخلين في وسط الاوبن فورمز. دونك الا كان مفتوح ما نحتاج غادي ندير ليه تو سامبلومون فوكس. دونك يعني نطلعو نعاود نبينو الا كان مدرج ندير f.focus. دابا هادوك ثلاثه سطور اللي كنا دايرين في الديبار ديال فورم f.mdi parents و f.show هادو دابا مخصهمش يبقاو يتكتبوا دائما، خصهم يتكتبوا فقط في الحاله تاع الا ما لقيناش اوبن. اذا شنو غادي نديرو بعدا قبل غنمشي ندير هذيك اف ندير لها 2 اف ماشي مشكله السميه واخا نكون خليتها. دونك غادي نمشي نديكلاري واحد لا فاريابل بوليان اللي تساعدني باش نعرف واش الفورمولير اللي بغيتو نافيشيه واش هو ديجا مفتوح ولا لا. دونك في الديبار غنديكلاري فاريابل بوليان نسميها اوفر نعطيها فولس، يعني نفترض انه ما مفتوحش. وامتى غادي تتبدل؟ غتبدل في وسط الاف تما في الاف راني لقيته مفتوح سيتادير غنبدلها ندير لها ترو يعني راني لقيته مفتوح. اذا دابا في الكود ديال لافيشاج هذوك ثلاثه سطور اللي كنا نزيدوا بعدا واحد بريك باش نقولوا صافي الا لقيته مفتوح نخرج في حالتي بلا ما نكمل نقلب. دونك دابا قبل ما نافيشي دوك ثلاثه سطور الاخرين غندير واحد لو تيست نقول اف الى if اوفر كانت فولس يعني راه ما مفتوحش عاد كنخدم افيشي. اما الا كان مفتوح ففقط غنديروا عليه الفوكس. دونك نجربوا غنافيشيو فوالا هو افيشيت الفورم الاول. غنحاول انني نافيشي مره اخرى فوالا كما كتشوفوا راه ما تيتافيشاش مره اخرى. دابا باش نوضحوا اكثر غادي نحاولوا نمشيو نكريو واحد الفورمولير اخر و نافيشيوه. دونك غادي نمشي لهذيك فايل مثلا نعطي ليها نفس الكود اللي كان عندي قبل. غادي نحطو نبدل هذيك السميه ديال فورم ا ندير شي فورمولير اخر. دونك انا غنكري واحد الفورم 5 نخليه خاوي هو اللي غادي نمشي نعطيه سميتو باش يتافيش. فوالا دابا فاش غنجربو غتشوفوا بان الفورم ا كيتافيشا الا كليكيت على بروجي و فورم 5 غادي يتافيشا الا كليكيت على فايل. ودابا الا عاود بغيت نافيشي فورم ا فغادي تشوفوا انه غادي تعطالو الفوكس يعني غيبان هو الاول عوض ما كان كيبان من وراء فورم 5 فقط ما غيبقاش يتافيشا لينا بليزيور فوا. تري بيان. دونك دابا وصلنا لوبجيكتيف ديالنا. غندوزو لاخر غومارك اللي هي الا كنا بغينا ان فاش يتافيشا شي فورمولير يتحيد هذاك اللي كان قبل منه. فهنا كيفاش غادي نخدمو يعني بغينا نافيشيو ان سول انفون على فون ما يبقاوش يتافيشاو ليا بليزيور. دونك هنا نقدروا نفكروا نخدموا كوم سا. دونك غادي نكوبي لا بوكل فور ايتش نحاول نتبازا عليها. فانا شديت نفس لا بوكل ودرت لهادوك لي الفايل اوبن فورمز دوك الاف اف درت لهم كلوز يعني كندخل تو لي فورمولير اللي مفتوحين كنسدهم باستخدام لا ميثود كلوز عاد كندير فورم 5 مثلا كنافيشيه. مي دابا فاش غادي نجربو غنلقى واحد لو بوتي بروبليم. فوالا دونك نحاول نجرب الفورم الثاني تافيشا
فوالا البروبليم غادي يجينا من اننا في الاوبن فورمز كاين عندي حتى المنيو الكبير حتى هو افيشي وداخل في اوبن فورمز. دونك داكشي علاش غنبدلو هنا وغادي نخدمو ان 10 اللي هو المنيو الكبير بوين غنخدموه على لي شيلدرين ديالو على لي زونفون ديالو. دونك ام دي اي شيلدرين باش هو ما ندخلوش في الحساب، هو يبقى مع افيشي دائما. تري بيان. دونك دابا الا جربنا الفورم الاول ها هو تافيشا، الفورم الثاني فوالا فاش تيتافيشا الفورم الثاني كيمشي للاول. نعاودو نجربو نافيشيو الفورم الاول فوالا. دونك الفورم الاول دابا غيطلع لاننا الفورم الثاني فوالا. الفورم الثاني ديما فاش تيطلع كيمشي داكشي اللي كان قبل. علاش؟ لانني انا الكود ديال كلوز راني حاطه غير في لو كليك ديال الفورم الثاني او الكليك على الفورم ديال الاتم الثاني اللي افيشي ليا الفورمولا 5. دونك كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. الى اللقاء.